عندما أسلم عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه ثم قرر الهجرة، وكانت الهجرة في تلك الوقت قد شرعها الله عز وجل لرسوله عليه الصلاة والسلام، فهاجر من هاجر خائفا مرعوبا قلقا إلا عمر رضي الله عنه وأرضاه، فقال وهو كالطود الشامخ كالجبل كجبل أحد، قال وهو يقول لكفار قريش: من أراد أن تفقده أمه وترمل زوجته وييتم ولده فليلحقني إلى هذا الجبل، وأشار إلى جبل الصفا. لم يجرؤ أحد أن يخرج مع أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه وأرضاه. موقف شجاع. ومن المواقف كذلك تمر الأيام فيصير أمير المؤمنين عمر بن الخطاب أميرا، فدخل عليه يوما من الأيام صاحب كسرى ومندوب فارس، عندما قد بدأ الغزاة يتساقطون بفضل الله عز وجل ثم بفضل أمير المؤمنين عمر. دخل مندوبهم وكان متعجبا، فدخل ينظر أين قصر أمير المؤمنين، فقالوا لا يوجد لديه قصر، إنه هذا الشخص الذي ينام، وكان نائما قريب من المسجد النبوي تحت شجرة. فلما رآه قال: تعجبت، هذا هو أمير المؤمنين، لكن العجب والحيرة قد ذهبت مني. قالوا: لماذا؟ قال: هذا الذي دوخ الناس، دوخ كسرى ودوخ الروم، ينام وهذا هي حالته. لقد كان يظن هذا الرجل إن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب لديه الحشم والخدم والقصور والدور مثل الطغاة والظلمة، لكنه تعجب فقال كلمة مشهورة، هذه الكلمة ضوت في أرجاء المعمورة. قال: يا أمير المؤمنين عمر، أريد أن أقول كلمة، فهل أقولها؟ فأشار برأسه أن نعم. قل. فقال: أما أنت يا عمر، عدلت، حكمت، فعدلت، فأمنت، فنمت. رضي الله